منذ أكثر من 40 عاماً اقتربنا من أورانوس لأول مرة. مركبة فويجر 2 مرت بجانبه مرور العابر، نظرة سريعة وصور مذهلة، لكن البيانات كانت صادمة. لا حرارة، لا نشاط، لا حياة. هكذا حكمنا على أورانوس، كوكب بارد غريب ميت. لكن الآن تتغير القصة. أبحاث جديدة تكشف أسراراً لم نكن نتوقعها. محيطات دافئة تحت الجليد، أقمار قد تخفي في أعماقها ظروفاً مناسبة للحياة، وقمر جديد لم نره من قبل يخرج من الظلال. هل كانت فويجر في المكان الخطأ في الوقت الخطأ؟ هل خدعتنا العواصف الشمسية وأخفت عنا الحقيقة؟ اليوم نعود لنطرح السؤال من جديد: ماذا لو لم يكن أورانوس كما اعتقدنا؟ رحلة جديدة تلوح في الأفق، والموعد يقترب. اربط حزامك، فنحن نقترب من لحظة فارقة: الوصول إلى أورانوس. أورانوس، الكوكب السابع من الشمس، عملاق جليدي غامض، ثالث أكبر كوكب في مجموعتنا الشمسية. لكن ما يجعله فريداً أنه لا يدور كغيره من الكواكب. محوره مائل بزاوية حادة تقارب 90 درجة، فيبدو وكأنه يتدحرج حول الشمس مثل كرة عملاقة. حلقاته تتكون من جسيمات دقيقة، من غبار ناعم إلى صخور ضخمة بحجم أمتار. لكن ما يثير الدهشة مجاله المغناطيسي الغريب، يميل بزاوية 59 درجة عن محور الدوران، ولا يمر حتى عبر مركز الكوكب. في شهر آب من عام 2014 التقط العلماء من تلسكوب كيك في هاواي صوراً مذهلة كشفت عن عواصف هائلة تضيء سماء أورانوس، ومعظم أقماره مظلمة تماماً. السبب؟ إشعاع الميثان الذي يكسو أسطحها بظلال باهتة. أورانوس هو ثالث الكواكب الغازية العملاقة، والسابع من الشمس. قطره يتجاوز 51,000 كيلومتر، 4 أضعاف قطر الأرض. حتى لو كان أجوف من الداخل، فإن حجمه يكفي ليحتوي 64 كرة أرضية. أما رحلته الكاملة حول الشمس فهي بطيئة وشاسعة، تستغرق 84 عاماً. ومنذ اكتشافه في عام 1781 أكمل أورانوس أكثر بقليل من 2.5 دورة فقط. ضوء الشمس يصل إلى الأرض في 8 دقائق، لكنه يحتاج 2 دقيقة و40 ليصل إلى أورانوس البعيد. يدور الكوكب حول محوره في 17 ساعة و14 دقيقة في مدار بيضاوي هادئ على حافة الرؤية، فهو أبعد كوكب يمكن مشاهدته بالعين المجردة، لكنه خافت وصعب الاكتشاف. لونه أزرق باهت بلا تفاصيل واضحة، برد قاس، حلقات خافتة، وأسرار لم تكشف بعد. أورانوس، لغز السماء البعيدة. يمتلك أورانوس عائلة كبيرة من الأقمار، لكن معرفتنا به بقيت محدودة حتى اقترب منه المسبار فويجر 2 في شهر كانون الثاني عام 1986. منذ ذلك اللقاء التاريخي انكشفت الكثير من أسراره. يمكن للعين المجردة أن تراه من الأرض، فهو يلمع بقدر ظاهري يبلغ 5.3، لكن رؤيته ليست سهلة، إذ تحتاج إلى سماء مظلمة تماماً ومعرفة دقيقة بمكانه بين النجوم. أما اسمه فقد استلهم من الميثولوجيا الإغريقية القديمة. إنه أورانوس، إله السماوات الأول، ابن وقرين الإلهة غايا وأب لكرونوس الذي نعرفه اليوم باسم زحل، وكذلك للعمالقة السيكلوب والتيتان اللذين عدوا أسلاف آلهة الأولمب.
وبسبب بعده الكبير عن الشمس ظل أورانوس باهتاً في سماء الليل، فلم يتمكن المراقبون الأوائل من تمييزه. أما أول رصد موثق له فيعود إلى عام 1690 حين سجله الفلكي الإنجليزي جون فلامستيد، معتقداً أنه ليس أكثر من نجم عادي. وعلى امتداد القرون ظل أورانوس مصدر التباس لدى العديد من الراصدين، فقد أدرج خطأ في سجلات بعضهم ضمن 34 برجاً مختلفاً. وفي عام 1769 سجل الفلكي بيير ليمونيه هذا الكوكب الغامض كنجم في السماء 12 مرة متتالية. لكن الاكتشاف الحقيقي جاء بعد ذلك بأعوام قليلة، ففي سنة 1781 كان ويليام هيرشل يرصد سماء الليل بتلسكوبه الخاص، حين لاحظ جرماً يتحرك ببطء أمام خلفية النجوم الثابتة. تميز ضوءه بلون أخضر مزرق مغاير للبريق النقطي المعتاد للنجوم، ومن هنا استنتج هيرشل أنه ليس نجماً بل كوكب جديد تماماً. أطلق عليه اسم جورجيوم سيدوس، أي نجم جورج، تكريماً للملك جورج الثالث، وسماه آخرون كوكب هيرشل، لكن الاسم الذي استقر في النهاية كان أورانوس، تيمناً بإله السماء في الأساطير اليونانية والرومانية القديمة. كان لهذا الاكتشاف أثر ثوري، إذ غير تصورات الفلكيين عن حدود النظام الشمسي، فقد كان زحل آنذاك أبعد كوكب معروف، وإعلان وجود أورانوس ضاعف حجم النظام الشمسي المعروف للإنسان. ولم يتوقف هيرشل عند ذلك، بل اكتشف أيضاً أكبر قمرين يدوران حول أورانوس، تيتانيا وأوبيرون. وأخيراً في منتصف القرن التاسع عشر، وتحديداً عام 1850، أقر رسمياً اسم أورانوس للكوكب السابع من الشمس، نظراً لأنه كوكب غازي لا يمتلك أورانوس سطحاً صلباً كما نعرفه على الأرض. الطبقة الخارجية للكوكب تتكون من جزيئات جليدية من الماء والميثان والأمونيا. ما نراه من الأرض ليس سوى الغلاف الجوي لأورانوس، حيث تتشكل السحب وتتراقص عبر السماء الزرقاء الباهتة للكوكب. يبعث أورانوس الطاقة نفسها التي يتلقاها من الشمس، وله حرارة داخلية ضئيلة، وفي الحقيقة تظهر حرارة الكوكب الداخلية أقل بكثير من حرارة الكواكب العملاقة الأخرى، فأدنى درجة حرارة مسجلة في تروبوسفير أورانوس تصل إلى 220 درجة مئوية تحت الصفر، ما يجعله أبرد كوكب في النظام الشمسي. أما سبب هذه البرودة القارسة فثمة فرضيتان رئيسيتان. الأولى تقول إن اصطداماً هائلاً ضرب أورانوس منذ نشأته، طرد معظم حرارته البدائية وترك الكوكب شبه مستنفد الحرارة. والثانية تشير إلى وجود حاجز في الطبقات العليا للكوكب يمنع حرارة النواة من الوصول إلى السطح. يحتوي أورانوس على نظام من الحلقات الرقيقة المحيطة به، اكتشفت بالصدفة عام 1977. حدث ذلك عندما بدا أن الكوكب يمر أمام نجم خافت يعرف باسم SAO 155687 في كوكبة الميزان كما يرى من الأرض. قطعت الحلقات ضوء النجم مؤقتاً، وظهر تذبذب في الضوء على كل جانب من الكوكب، مشيراً إلى وجود شيء يدور حوله.
وفي عام 1986 أكد المسبار فوياجر 2 وجود هذا النظام الحلقي بالفعل. تقع الحلقات بالقرب من المستوى الاستوائي لأورانوس، وتدور بين 38,000 كيلومتر و50,000 كيلومتر من مركز الكوكب. الحلقات خافتة وتتكون من جسيمات تتراوح من غبار ناعم إلى صخور صغيرة بحجم عدة أمتار. ولم تكن الفجوات بين الحلقات فارغة، فقد اكتشف فوياجر 2 وجود غبار ناعم فيها، ربما نشأ من اصطدامات الجسيمات الأكبر التي تشكل الحلقات، أو من الأقمار المحيطة بالكوكب. ويحتمل أن تكون بعض المواد الحلقية جزءاً من قمر أو أكثر تحطم بسبب اصطدامات عالية السرعة. أكبر الحلقات من حيث الكتلة هي الحلقة الخارجية، وتحافظ جسيماتها على مداراتها بفضل جاذبية قمرين صغيرين هما كورديليا وأوفيليا. يبلغ عرض الحلقة الخارجية حوالي 100 كيلومتر، لكن سمكها لا يتجاوز 10 إلى 100 متر فقط. ويحتمل أن تكون مادتها عبارة عن قطع جليدية مغطاة بطبقة من الكربون تضيف غموضاً وجمالاً لهذا النظام الرقيق. في شهر كانون الأول من عام 2005 اكتشف تلسكوب هابل الفضائي زوجاً جديداً من الحلقات يقع على بعد ضعف بعد الحلقات المعروفة سابقاً عن أورانوس. كانت هذه الحلقات بعيدة جداً لدرجة أنها أطلقت عليها اسم نظام الحلقات الخارجي. كما رصد هابل قمرين صغيرين، أحدهما يدعى ماه، يشارك مداره مع الحلقة الخارجية المكتشفة حديثاً. وبذلك وصل العدد الإجمالي لحلقات أورانوس إلى 13 حلقة. وفي شهر نيسان من عام 2006 أظهرت صور من مرصد كيك أن الحلقة الخارجية زرقاء بينما الحلقة الأخرى حمراء، ويرجح العلماء أن اللون الأزرق للحلقة الخارجية يعود إلى جسيمات دقيقة من جليد الماء من سطح قمر ماب صغيرة بما يكفي لتشتت ضوء الأزرق، بينما تبدو الحلقات الداخلية رمادية اللون. تاريخياً كانت حلقات أورانوس أول حلقات تكتشف بعد حلقات زحل. هذا الاكتشاف كان مهماً لأنه أظهر أن الحلقات ليست سمة حصرية للزحل، بل سمة مشتركة بين الكواكب الكبيرة. ومع ذلك حلقات أورانوس أغمق بكثير من حلقات زحل، مما يجعل رؤيتها من الأرض صعبة للغاية. وفي عام 2014 أفاد علماء الفلك أن حلقات أورانوس ربما تكون حديثة العهد، أي تشكلت بعد نشوء الكوكب نفسه بفترة طويلة. تبلغ درجة الحرارة في الغلاف الجوي العلوي لأورانوس حوالي 200 درجة مئوية تحت الصفر. عند هذه الحرارة القارسة يتكثف الميثان والماء لتشكيل سحب من بلورات الجليد. وبما أن الميثان يتجمد عند درجة حرارة أقل من الماء، فإنه يشكل سحباً أعلى في السماء ويقوم بامتصاص الضوء الأحمر، ما يمنح أورانوس لونه الأخضر المزرق المميز. في الداخل ترتفع درجة الحرارة بسرعة إلى حوالي 2300 درجة مئوية في الوشاح، وحوالي 7000 درجة مئوية في النواة الصخرية، ويصل الضغط في النواة إلى حوالي 20 مليون ضعف ضغط الغلاف الجوي على سطح الأرض. يبعث الكوكب حرارة تعادل ما يتلقاه من الشمس، ويتوزع نظام الطقس هذه الطاقة بالتساوي عبر الكوكب رغم ميل محوره البالغ 98 درجة، الذي يجعل أقطابه تتلقى كمية أكبر من ضوء الشمس مقارنة بخط الاستواء. وأثناء دوران أورانوس حول الشمس
يتبادل قطباه الشمالي والجنوبي اتجاههما المباشر نحو الشمس أو بعيداً عنها، ما يخلق فصولاً فريدة على هذا العملاق الجليدي. قبل زيارة المسبار فوياجر 2 لأورانوس في شهر كانون الثاني عام 1986، كان معروفاً للعلماء وجود 5 أقمار فقط تدور حول الكوكب. تم اكتشاف هذه الأقمار بين عامي 1787 و 1948، وكانت أقطارها تتراوح بين 480 و 1550 كيلومتراً. خلال مروره اكتشف فوياجر 2 10 أقمار أخرى، جميعها صغيرة جدا، يقل قطر كل منها عن 50 كيلومترا. العديد من هذه الأقمار الصغيرة غير المنتظمة الشكل تعمل كأقمار راعية، تحافظ جاذبيتها على حلقات أورانوس ضمن مداراتها. لاحقا استخدم علماء الفلك التلسكوبات الأرضية لاكتشاف قمرين آخرين في عام 1997 و3 أقمار إضافية في عام 1999، لتتوسع بذلك قائمة أقمار أورانوس الصغيرة بشكل ملحوظ. في عام 1977 أتيحت للولايات المتحدة الأمريكية فرصة كونية نادرة لا تتكرر إلا مرة كل 175 عاماً، فقد حدث أن اصطفت كواكب المجموعة الشمسية العملاقة في خط واحد. كان ذلك الاصطفاف بمثابة باب مفتوح نحو أعماق الفضاء، إذ مكن العلماء من استغلال جاذبية كل كوكب لتسريع المركبات الفضائية وإطلاقها إلى الكوكب التالي، كما لو كانت مقلاعاً سماوياً يقذفها دفعة بعد دفعة، فتستغني بذلك عن الوقود الهائل اللازم لرحلة كهذه. لقد كانت تلك لحظة تاريخية أدركت وكالة ناسا قيمتها، مشروعاً طموحاً بإرسال مركبتين فضائيتين هما فوياجر 1 وفوياجر 2. صممت الأولى لتصل إلى المشتري ثم إلى زحل، وبعدها تغادر المجموعة الشمسية إلى أعماق المجهول. أما الثانية فكان قدرها أن تزور المشتري ثم يدفعها نحو زحل، ومن هناك إلى أورانوس ثم إلى نبتون. وفعلا انطلقت المركبتان في عام 1977، ومع كل لقاء مع كوكب عملاق كانت الجاذبية تمنحهما دفعة جديدة، تزيد سرعتهما آلاف الأميال في الساعة في سباق مذهل عبر الفضاء. فوياجر 1 التقطت صوراً مذهلة للمشتري وزحل، ثم وصلت رحلتها خارج حدود النظام الشمسي. أما فوياجر 2 فقد كان موعدها الأكبر في يناير من عام 1986، حين وصلت إلى عالم مجهول لم تره عين بشر من قبل، كوكب أورانوس. في مركز التحكم بباسادينا في ولاية كاليفورنيا جلس العلماء مترقبين، قلوبهم معلقة بالشاشات وأعينهم لا تفارق أجهزة الرصد. لكن قبل الوصول بأيام قليلة حدث ما لم يكن في الحسبان. أصيب الكمبيوتر على متن المركبة بعطل خطير، وبدأت الصور تصل مشوهة مهزوزة، كأن الرحلة كلها على وشك أن تفشل. كان ذلك كابوساً حقيقياً، فكيف يمكن إصلاح كمبيوتر يبعد مليار ميل؟ ومع ذلك لم ييأس العلماء، أعدوا أوامر دقيقة كأنها وصفة طبية وأرسلوها عبر موجات الراديو بسرعة الضوء. احتاجت الإشارة إلى 2:40 لتصل إلى المركبة، وما إن استقبلتها فوياجر 2 حتى استجابت الأوامر، وتعافى الكمبيوتر وعادت الصور لتصل واضحة كما لم ترى من قبل. لقد كان ذلك إنقاذاً يشبه المعجزة، معجزة من صنع العلم والإصرار البشري. وهناك على بعد ملياري ميل ظهر أورانوس لأول مرة، كوكب عملاق بارد وغارق في الضباب الأزرق.
غلافه الجوي الكثيف مكون أساساً من الهيدروجين والهيليوم بسمك يبلغ 4000 ميل. يليه محيط من الغازات المسيلة، الميثان والأمونيا، يمتد إلى عمق 6000 ميل. وفي أعماقه السحيقة قلب صخري صلب حرارته لا تتجاوز 200 درجة تحت الصفر. لكن أكثر ما أدهش العلماء أن أورانوس مقلوب على جانبه، فبدلاً من أن تدور الشمس على استوائه كما على الأرض، تسطع أشعتها مباشرة على قطبيه، وبهذا يعيش الكوكب في دورة غريبة: 20 عاماً من النهار المتواصل يعقبها 20 عاماً من الليل الدامس. نهاره ليس كنهار الأرض، فالشمس هناك بعيدة للغاية، حتى أن إضاءتها لا تزيد عن جزء من 3000 من ضوء الشمس عندنا. وكأن نهاره ليل قمري هادئ، أما ليله الذي يمتد ل20 عاماً فهو ظلام حالك لا ترى فيه إلا أصداء الخواء. ولأورانوس 5 أقمار كبرى حملت أسماء الحوريات الأسطورية: تيتانيا وأوبيرون وأمبرييل وأرييل وميراندا. يتفاوت حجمها بين 300 و900 ميل. أصغرها ميراندا القريب من الكوكب، وهو عالم صغير يشبه في مساحته مدينة محدودة، لكنه مليء بالجبال والوديان والفجوات النيزكية، كأن قواه الداخلية مزقته في أزمنة غابرة. وعلى مقربة من الكوكب كشفت الصور عن 11 حلقة تحيط به، شبيهة بحلقات زحل، لكنها أرفع سمكاً وأقل بريقاً. لم تكن الحلقات كتلة فوضوية من الغبار، بل نظاماً دقيقاً مكوناً من ذرات ثلج وحصى صغيرة تدور في انسجام. وقد لاحظ العلماء أن أقماراً صغيرة سميت الأقمار الرعاة هي التي تحافظ على هذه الحلقات من التشتت، تماماً كما يسوق الراعي قطيعه. لكن الصور أوضحت أيضاً أن هذه الحلقات ليست أبدية، فبينها ومضة خافتة من الضوء تشير إلى أن ذراتها تتفتت ببطء، ومع مرور ملايين السنين قد تختفي هذه الحلقات تماماً وتصبح مجرد غبار متناثر يذوب في الفضاء. لقد كشفت فوياجر 2 أن أورانوس عالم صامت تغلفه العواصف الدوامية، ويدور في ظلام بارد بلا أثر للحياة ولا حتى نشاط جيولوجي ظاهر، فقط صقيع مطلق وحلقات جليدية وأقمار غريبة الملامح تدور حوله في سكون مهيب. إنه الكوكب السابع الذي لم يكتشفه الإنسان إلا بالصدفة في عام 1781 على يد الفلكي الموسيقي ويليام هيرشل، حين كان يراقب السماء بتلسكوبه البدائي، فرأى جرماً لم يكن معروفاً من قبل. ومنذ تلك اللحظة ولد أورانوس في الوعي البشري، لكننا لم نعرف حقيقته إلا بعد مرور قرنين كاملين، عندما زارته فوياجر في عام 1986 لتكشف لنا أسراره لأول مرة. وهكذا سجل التاريخ أن الإنسان بسعيه الدؤوب وعزيمته استطاع أن يمد بصره ويده إلى عالم بعيد بارد وغريب يقبع في أطراف المجموعة الشمسية، كوكب يعيش نهاراً لا ينتهي إلا بعد 20 عاماً، وليلاً يستمر 20 عاماً أخرى، كوكب يغط في صقيع أبدي ويدور على جانبه في صمت مهيب. وبين الحلقات لاحظ العلماء ومضات ضوء خافتة. كانت هذه العلامات دليلاً على أن جزيئات الحلقات نفسها تتفتت مع مرور الزمن، مضيئة بأشعة الشمس وهي تتحول إلى غبار كوني. إنها إشارة إلى أن هذه الحلقات لن تبقى أبداً، بل ستتلاشى يوماً ما بعد آلاف أو ملايين السنين.
ثم جاء الدور على الأقمار الكبرى، 5 عمالقة تدور حول أورانوس: أوبيرون، تيتانيا، أومبرييل، أرييل، وأصغرها ميراندا. كانت الكاميرا تتحرك بسرعة مذهلة، تجاوزت 42 ألف ميل في الساعة، أي ما يقارب 55 ألف كيلومتر في الساعة، لتكشف لنا وجوها لم ترى من قبل. على أسطح هذه الأقمار ظهرت الجبال، الفوالق، والفجوات الهائلة، بعضها يعود إلى ضربات نيزكية قديمة خلفت ندوبا لا تمحى تشبه وجها أنهكه الجدري، وبعضها نتيجة نشاط داخلي، ثلوج ذائبة انفجرت من باطن القمر، تمددت ثم تجمدت فشقت سطحه إلى وديان عميقة ومرتفعات شاهقة. في ميراندا تحديدا ارتفعت جبال يتجاوز علوها ضعف قمة إيفرست، قمر صغير لا يتعدى قطره 300 ميل، لكنه يخبئ في داخله تاريخا جيولوجيا عاصفا. ألوان الأسطح لم تكن متجانسة، الأبيض كان دليل الجليد النقي، لكن البقع الداكنة كشفت عن طبقات ترابية متفحمة أو آثار مواد كربونية سقطت مع النيازك. أما الألوان الحمراء والبنية فكانت نتيجة لتجمد غازات غريبة مثل الميثان والنشادر التي يتغير لونها بفعل الإشعاع الكوني. وهكذا بدا واضحا أن هذه الأقمار ليست مجرد كتل جليدية هامدة، بل أرشيف سماوي يروي تاريخ نشأة الكواكب وضربات النيازك وثورات داخلية لم تهدأ منذ عصور التكوين. والمثير حقا في هذه القصة هو أورانوس نفسه، كوكب بكامله انقلب على جانبه كجسم ضخم تلقى ضربة هائلة في فجر تاريخه، ومع ذلك ظل يدور تماما مثل جيروسكوب ضرب بقوة فسقط على جانبه، لكنه لم يتوقف عن الدوران. ومنذ ذلك الحين يعيش أورانوس ليلا طويلا يمتد 20 عاما ونهارا مساويا له في الطول، 20 عاما من الظلام يعقبها 20 عاما من الضوء البارد الخافت تحت هذا الغلاف الجوي الكثيف، حيث تصل درجات الحرارة إلى 200 درجة تحت الصفر، وتغوص طبقات الغاز السائل آلاف الكيلومترات عمقا، لا مجال للحياة. الضغط هناك يسحق أي جسم صلب، كما يسحق ورقة هشة بين يدي عاصفة. ومع ذلك يظل أورانوس درساً عظيماً في غرابة دورانه، في حلقاته الهشة، في أقمار تحمل جراح الماضي، وفي قصته التي تذكرنا أن الكون لا يسير بلا قدر. كما تقول الآية الكريمة: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمداً إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. إنه كوكب وحكاية، عالم يروي قصة الانقلاب الكوني، ويترك لنا نحن على الأرض مجالاً للدهشة وللتفكر في عظمة الخالق وفي هشاشة موقعنا الصغير وسط هذا الكون العظيم. رغم مرور قرون على اكتشاف أورانوس، ورغم زيارته التاريخية الوحيدة عبر فوياجر 2، ما زال هذا الكوكب العملاق الغامض يخفي في أعماقه أسراراً لم تحل بعد. إنه أشبه بصندوق كوني مغلق لا يفتح أبوابه إلا لمن يملك مفاتيح الصبر والعلم. يعتبر أورانوس أبرد كوكب في النظام الشمسي، فبينما تبعث كواكب مثل المشتري وزحل ونبتون حرارة داخلية هائلة رغم بعدها الكبير عن الشمس، يظل أورانوس غريباً في برودته دون مصدر داخلي يضفي عليه دفئاً ملموساً. الفرضيات تتحدث عن اصطدام عظيم في ماضيه البعيد طرد حرارته البدائية إلى الفضاء،
وهناك من يرى أن طبقة غامضة في أعماقه تحجز الدفء في الداخل فلا تسمح له بالخروج. الحقيقة ما زالت حبيسة الظلام. تدور الحقول المغناطيسية للكواكب الأخرى بانتظام حول محاورها. يصر أورانوس على أن يكون استثناءً. مجاله المغناطيسي مائل بزاوية 59 درجة ولا يمر حتى بمركزه. هذا التشوه يجعل الشفق القطبي عنده يظهر في أماكن غير متوقعة متعرجاً كلوحة سماوية مضطربة. قد يكون السبب أن نواته ليست متجانسة، أو أن طبقاته الداخلية غير مستقرة، لكن الجواب النهائي لم يصل بعد. أورانوس ونبتون يلقبان بتوأمين الجليديين، لكن الفارق كبير. نبتون نشيط، عواصفه لا تهدأ، ورياحه الأسرع في النظام الشمسي. أورانوس صامت، هادئ، بارد، كأنه نائم منذ الأزل، وكأن التوأمين ولدا معا، لكن أحدهما ظل حيا والآخر تجمد في سكون أبدي. في مختبرات الأرض تمكن العلماء من محاكاة الظروف الداخلية لأورانوس، فاكتشفوا أن ضغطه الهائل قد يحول غاز الميثان إلى بلورات ألماس تتساقط مثل المطر. تخيل عاصفة سماوية تمطر ماسا في عوالم لا يمكن أن تطأها قدم بشرية، لكن هذا الاحتمال رغم أنه يثير الخيال إنه لغز آخر يضاف إلى كتاب أسرار أورانوس. بعد فوياجر 2 لم يعد أي مسبار آخر إلى أورانوس، ومنذ ذلك اللقاء عام 1986 مضت عقود والإنسان يكتفي بالصور الباهتة من التلسكوبات. اليوم يخطط العلماء لبعثة جديدة قد تنطلق في ثلاثينيات هذا القرن، تحمل معها كاميرات متطورة ومجسات تخترق الغلاف الأزرق الباهت. ربما تكشف هذه الرحلة القادمة عن الألغاز. مدارات أقمار أورانوس الرئيسية مثل أرييل وأومبرييل وتيتانيا وأوبيرون ليست عادية على الإطلاق، فهي تدور في مستوى مائل بشدة محاذ لخط استواء الكوكب المقلوب، مما يجعلها شبه عمودية على مدارات معظم الأجرام الأخرى في النظام الشمسي. ولم يكتفي أورانوس بذلك، بل جعل مجاله المغناطيسي أكثر غرابة، إذ يميل عن محور دورانه بزاوية تبلغ 59 درجة، أي كما لو كانت أقطاب الأرض المغناطيسية موجودة في مدينة بيرث وشمال ولاية فلوريدا. هذا الانحراف المدهش أثار فضول علماء الكواكب. كيف يتفاعل المجال المغناطيسي غير المستقر مع تلك الأقمار الأربعة الكبيرة؟ وللإجابة على هذا السؤال وجه تلسكوب هابل الفضائي نحوها باحثاً عن آثار القصف الإشعاعي على أسطحها، لكن المفاجأة كانت صادمة، فبدلاً من أن تكون جوانبها الخلفية أكثر ظلمة نتيجة ملايين السنين من التعرض للإشعاع، لم يلاحظ أي فرق يذكر عند أرييل وأومبرييل. والأسوأ من ذلك أن القمر أوبيرون بدا أكثر قتامة من جهته الأمامية. فهل الغلاف المغناطيسي لأورانوس أضعف مما نتصور؟ أم أن هناك عملية أكثر تعقيداً تجري في الخفاء؟ أحد التفسيرات المحتملة يشير إلى مجموعة أخرى من أقمار أورانوس غير المنتظمة، تلك الأجرام الغامضة ذات المدارات الغريبة المائلة والبعيدة وربما حتى الرجعية، ويعتقد أنها كويكبات أسرت في الماضي البعيد، ومنذ ذلك الحين بدأت تؤثر على بيئة أقمار أورانوس الكبرى بطرق لم تفهم بعد. وفي اكتشاف مذهل فتح فصلاً جديداً في دراسة هذا الكوكب العجيب، أعلن علماء الفلك باستخدام تلسكوب جيمس ويب الفضائي التابع لوكالة ناسا ووكالة الفضاء الأوروبية ووكالة الفضاء الكندية عن رصد قمر جديد يدور حول أورانوس.
التقطت كاميرا الأشعة تحت الحمراء القريبة المعروفة باسم نيركام صوراً دقيقة كشفت عن هذا القمر الذي حمل التسمية المؤقتة S2025U1، وبهذا ينضم إلى عائلة أورانوس المكونة من 28 قمراً معروفاً حتى الآن. وفي المشهد ذاته ظهرت 13 قمراً آخر تدور حول أورانوس، بينما ظل القمر الصغير كورديليا مختفياً عن الأنظار بسبب وهج الحلقات المضيئة. هذه الصورة الفريدة لم تكن مجرد لقطة واحدة، بل نتاج مركب بصري من 3 عمليات معالجة بيانات جمعت بعناية فائقة للتغلب على التباين الكبير في مستويات السطوع، مما أتاح للعلماء رؤية تفاصيل دقيقة للغلاف الجوي الكوكبي وحلقاته المتشابكة والأقمار المحيطة به. وقد استخدم في هذا الرصد مرشح واسع النطاق يعرف باسم F150W2، وهو يغطي أطوالاً موجية للأشعة تحت الحمراء تمتد تقريباً بين ميكرون 1 وميكرونين و14. حققت مركبة نيو هورايزونز الفضائية التابعة لناسا اكتشافاً رائداً حول كوكب أورانوس، موفرة رؤى جديدة حول غلافه الجوي وإمكانية احتضانه للحياة. وقد رصدت المركبة التي حلقت بالقرب من كوكب بلوتو في عام 2015 كوكب أورانوس من موقع فريد، مما أتاح للباحثين دراسة سطوع الكوكب عند زوايا طور مختلفة. وتشير النتائج إلى أن الكواكب الخارجية قد تظهر أضعف من المتوقع عند زوايا معينة، وأن أغلفتها الجوية تعكس الضوء بطرق غير متوقعة، ويترتب على هذا البحث تداعيات هامة لمهام ناسا المستقبلية، بما في ذلك تلسكوب نانسي غريس رومان الفضائي ومرصد العوالم الصالحة للحياة، واللذان سيبحثان عن بصمات بيولوجية في أغلفة الغلاف الجوي للكواكب البعيدة. ووفقاً لآلان ستيرن الباحث الرئيسي في مهمة نيو هورايزونز، فإن هذه الدراسات تضيف إلى كنز المهمة من المعرفة العلمية الجديدة، وتوفر معلومات بالغة الأهمية لأبحاث الكواكب الخارجية في المستقبل. وقد أجري هذا البحث بالتعاون مع تلسكوب هابل الفضائي وشركة لوكهيد مارتن للفضاء ومعهد ساوث ويست للأبحاث. كما حقق فريق البحث بقيادة الدكتور هاسلر اكتشافاً هاماً حول الغلاف الجوي للكوكب العملاق الغازي أورانوس له تداعيات كبيرة على فهم أجواء الكواكب الخارجية. وبمقارنة صور عالية الدقة من تلسكوب هابل مع الصور الأصغر حجماً الملتقطة بواسطة نيو هورايزونز، وجد الباحثون أن سمات سحب أورانوس لا تتغير مع دوران الكوكب، ما يشير إلى استقرار نسبي في الغلاف الجوي. ولكن الجانب الأكثر إثارة للاهتمام في هذه الدراسة هو اكتشاف كيفية انعكاس أورانوس للضوء عند زوايا طور مختلفة. فقد مكن الموقع الفريد لمسبار نيو هورايزونز من رصد الكوكب عند زوايا طور عالية، وكشف أن الكواكب الخارجية قد تبدو أضعف مما كان متوقعاً عند هذه الزوايا، وأن أغلفتها الجوية تعكس الضوء بطرق معقدة. ولهذه النتيجة أهمية كبيرة لدراسات الأغلفة الجوية للكواكب الخارجية وقابليتها للسكن. وسيستفيد كل من تلسكوب نانسي غريس رومان الفضائي ومرصد العوالم الصالحة للسكن بشكل كبير من هذا البحث. فتلسكوب رومان المقرر إطلاقه في عام 2027 سيستخدم جهاز تصوير كورونوغراف لالتقاط صور مباشرة للكواكب الغازية العملاقة، بينما سيبحث مرصد العوالم الصالحة للسكن عن بصمات بيولوجية في الأغلفة الجوية للكواكب الصخرية بحجم الأرض التي تدور حول نجوم أخرى. كما أشار الدكتور هاسلر، فإن دراسة الكواكب المرجعية المعروفة مثل أورانوس تساعد العلماء على بناء توقعات أكثر دقة عند التحضير لهذه البعثات المستقبلية، وتعتبر خطوة حاسمة في سعينا لفهم أجواء الكواكب الخارجية وإمكانية وجود حياة خارج نظامنا الشمسي. وتسلط هذه الدراسة الضوء أيضاً
على أهمية استمرار الاستثمار في المراصد الفضائية مثل تلسكوب هابل الذي يعمل منذ أكثر من 3 عقود ويواصل تحقيق اكتشافات رائدة. وقد وفرت مركبة نيو هورايزونز الفضائية التي أطلقت في عام 2006 رؤى غير مسبوقة لأقصى أطراف نظامنا الشمسي. وفي توسيع لنطاق رؤيتنا إلى المشهد الكوني الأكبر، يأتي تلسكوب نانسي غريس رومان الفضائي ليحدث ثورة في علم الفلك بالاستفادة من الاكتشافات العلمية والقفزات التكنولوجية التي حققها تلسكوب هابل وجيمس ويب الفضائيان. ويخطط مشروع رومان لإطلاق المرصد في أواخر عام 2026. سيوفر رومان مجال رؤية بانورامية أوسع ب200 مرة من مجال رؤية هابل بالأشعة تحت الحمراء، مما يسهم في رسم أول خرائط واسعة المجال للكون بدقة فضائية. سيجمع بين قوة التصوير والتحليل الطيفي بالتناغم مع مراصد أخرى لاكتساب رؤى جديدة حول الكون من خلال المسوحات المركزة ورصادات الفيزياء الفلكية العامة. باستخدام أداة واسعة المجال سيمسح رومان مليارات المجرات ويلتقط ضوء الانفجارات النجمية سعياً لحل لغز الطاقة المظلمة التي تسرع تمدد الكون. كما ستكشف مسوحات رومان للسماء عن آلاف الكواكب الخارجية خارج نظامنا الشمسي، بما في ذلك أنواع من الكواكب لم تستكشف من قبل. مع استكشاف النجوم في المجرات المجاورة والثقوب السوداء الهائلة في المجرات البعيدة وحضانات الكون حيث تنشأ النجوم والكواكب والأجسام الصغيرة في نظامنا الشمسي. يدشن تلسكوب رومان الفضائي حقبة جديدة مثيرة في استكشاف الفضاء، إذ يتيح قياس الضوء من مليار مجرة، وسيجري مسحاً لمجرة درب التبانة الداخلية للعثور على مئات الكواكب الخارجية في المناطق الصالحة للحياة حول نجومها. ويتعين على فريق نورثروب جرومان ضمان استمرار وحدة SSIRU في العمل حتى عندما يكون تلسكوب رومان الفضائي على بعد ملايين الأميال. وقد تم اختيار آلاف المكونات واختبارها بعناية فائقة لتحمل بيئة الإشعاع القاسية في الفضاء. كما أن الصندوق الأسود مغطى بمادة واقية تحمي مكوناته الحساسة من الإشعاع. قال هيرشمان: إن قلق جميع مصنعي وحدات المرجع بالقصور الذاتي في الفضاء يكمن في أنه إذا تعطلت وحدات المرجع بالقصور الذاتي فسيكون لدينا قمر صناعي يدور بلا سيطرة. وأضاف: القمر الصناعي الخارج عن السيطرة ليس مفيداً جداً، ولهذا السبب تعد الموثوقية نقطة محورية. يعتبر تلسكوب رومان الفضائي في أيد أمينة، إذ استخدمت تقنية نورثروب جرومان العريقة في مهمة كاسيني التي استمرت 20 عاماً، والتي درست زحل وأقماره بدقة مذهلة. وتمكنت المركبة الفضائية من تمديد مهمتها إلى ما بعد فترة الأداء المتوقعة. وفي النهاية تم توجيه المركبة الفضائية عبر حلقات زحل باستخدام مولد الحث الحراري ليتم تدميرها عمداً في الغلاف الجوي. تجري وحدة SSIRU حالياً مهمات علمية أخرى مثل مسبار باركر الشمسي التابع لوكالة ناسا وتلسكوب جيمس ويب الفضائي، كما تدعم مهمات عسكرية سرية بالإضافة إلى مهام تجارية متعددة مثل أقمار تصوير الأرض. وقال هيرشمان: ما نعرفه الآن لا يقارن بما سيفهمه الناس بعد 200 عام من الآن، لكن ما يمكننا فعله الآن وما يمكننا تعلمه عن أرضنا والكون أمر مذهل حقاً.